المرأة بتمثل إيه ليوسف الخال؟ عم نحكي بالشكل الصحيح، عم نحكي بالشكل مش منحرف. طب قولي نيكول بتتصرف إزاي لو حد فعلا زودها؟ اتهم إني أنا شخص من برا مش من جوا. يعني كسرت قلب كم واحدة؟ سمر والرجال، الأحد بعد الأخبار على الجديد.